أن تحليلة ما يسمى بالPCR لا تصلح للتشخيص. واش كاين شي تضليل أكثر من هذا؟ أما الإنسان اللي عنده واحد الاطمئنان وعارف بأن راه المناعة جسم الإنسان راه هي اللي كتخلق المرض ولا كتخلق الصحة، هو كيطلع المناعة ديالو. هنايا راه ما كاين لا أجون، ما كاين لا أشعة، ما كاين لا إيزولمون ديال الفيروس، ما كاين حتى شي حاجة. كاين جائحة إعلامية عرضوا الناس واحد الموجة ديال الخوف وديال الأخبار السلبية. يجب أن لا نقع في هذا الفخ، فخ البرمجة وفخ الأكاذيب والتضليلات. إمتى غادي نفيقوا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا البرنامج الفريد على موضوع الكوفيد 19 مع أسئلة كل واحد في هذا الوطن، في هذا الشعب المغربي اللي كيتسائلهم ولكن ما عندوش المعلومات وما عندوش الخبرة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لخوتنا وخواتاتنا اللي غادي يشوفوا هذا البرنامج. أنا مواطنة مغربية كذلك، وكنا كنتسائلوا ملي بدا هذا الوباء، كنتسائلوا حيت كنشوفوا بزاف ديال التناقضات وآراء مختلفة. لقينا الدكاترة كيقولوا أشياء مختلفة على اللي كتبان في الإعلام. عندنا الحظ الكبير انه دكتور حسن بوحديش هو طبيب وخبير في التغذيه وفي الطب الطبيعي والرياضي. كنشكرك بزاف دكتور بوحديش الحضور ديالك معنا، شرفتينا بزاف. كنشكرك هيثم اللي درتي هذا البرنامج على القناه ديالك. اذا كنرحبوا بالدكتور حسن بوحديش. دكتور حسن، واش يمكن لك تعطينا شي معلومات اضافيه على التجربه ديالك في الميدان ديالك والاختصاص ديالك؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتور حسن بوحديش، طبيب اختصاصي في الطب الرياضي والتغذية المجهرية، لا ميكرونيوتريسيون، والطب الطبيعي كذلك. التجربة ديالي في هذا الميدان بدأت قبل 80 سنوات، يعني من بعد ما اشتغلت في الطب مع الدولة كطبيب رئيسي في مستشفى. بعد سنوات من التجربة والخبرة في الميدان ويعني التعلم والبحث، لقيت أنه ما كاينش واحد النتيجة، ما كايناش نتيجة بالنسبة لهذاك الطب اللي كنا كنمارسوه ما يسمى بالطب الحديث أو الطب الطبيعي أو لا، يعني لا ميديسين دومينونت كما كنسميها. ولهذا اتجهت لهذا التخصص هذا اللي لقيت فيه يعني عطى نتائج، واكتشفت بفضل هذا الطب هذا اكتشفت بان كثير من المغالطات التي درسناها، يعني مغالطات قريناها على جنبات الكليه وهي ليست صالحه لصحه الانسان، وفي بعض الاحيان هي تضر اكثر مما تنفع. هذا باختصار. شكرا دكتور حسن. السؤال الاول اللي غادي نوجهه لك دكتور حسن هو هذا المرض اللي كيسميوه كوفيد 19 واش هو مرض خطير فعلا؟ واش عندنا حنايا في المغرب ارقام اعداد اللي كتمكن لينا نشوفوا الخطوره ديالو؟ مثلا واش كاين عندنا ارقام ديال الامراض الاخرى اللي هي تقدر تكون اخطر منه، كامراض السرطان وامراض القلب والضغط والسكري وغير الانفلونزا مثلا لا غريب. ملي بدا هذا الوباء كل نهار كنسمعوا في التلفزيون وفي الاعلام بصفه عامه كيقولوا لنا كاينين حالات، وهذوك الحالات حنايا كنشوفوا بان هما ما مرضش. اذا بغينا نفهموا علاش كيعتمدوا. كنشوفوا بانهم كيعملوا هذوك التحاليل اللي كيتسموا الار تي بي سي ار، يعني هاد الار تي بي سي ار هي اللي كتعطي هاد الارقام هذه. وبغينا نعرفوا كذلك شنو هي النسبه ديال هاد الكوفيد 19 بالنسبه للامراض الاخرى. علاش كنطرحوا هذا السؤال بالخصوص دكتور حسن؟ حيت اخيرا الوكاله الفرنسيه للمعلومات على الاستشفاء لا تي اي اش خرجت واحد التقرير كتقول بانه في عام 2020 يلاه 2% ديال الناس اللي كانوا ناعسين في السبيطارات كانوا مصابين بهذا المرض اللي سميتو كوفيد 19. L'ATIH, l'Agence technique de l'information sur l'hospitalisation, elle est chargée de récolter, de compiler toutes les données sur les hospitalisations. Et on s'aperçoit qu'en 2020, seulement 2% des hospitalisations étaient liées au Covid. شنو الوضع دكتور حسن عندنا احنا في المغرب؟ شكرا على السؤال اختي. بالنسبه لهذه المساله ديال شنو هو ما يسمى بالكوفيد 19، مساله مهمه جدا جدا، ولذلك غادي نفصل فيها اكثر باش توصل للناس، لانه كثرات الهضره وكثر يعني التصريحات والاشياء الصحيحه والاشياء غير الصحيحه. ولهذا يعني غندير واحد لا ميزو بوين. شنو هو؟ اولا بعدا نعطي واحد الخلاصه، هو انه لا يوجد، اقولها واعيدها، لا يوجد مرض اسمه كوفيد 19 بالطريقه التي هم يصفونها به. جو ميكسبليك، غادي نشرح.
حنا ملي كنقولوا مرض يعني في العلم ما يسمى بعلم الامراض او لا باثولوجي، هو كنحددوا واحد لونتيتي باثولوجيك بارتيكوليير. علاش كنحددوها؟ سور دي باز سيونتيفيك، يعني كنحددوها بناء على معايير. هاد المعايير شنو هي؟ معايير اولا كلينيكيه ما يسمى بسريريه، وهي الاعراض. غادي نسردها كلها وغادي نرجع نفصل في كل وحده فيها. يعني الاعراض السريريه ما يسمى يعني كلينيكيه. ثاني حاجه كنقلبوا على واحد الاناليز، تحليله اما بيولوجيه اما مقاطع اشعه، واما ما يسمى ب لانابات او التحاليل المخبريه ديال ان بريليفمون ما يسمى بلا بيوبسي او لا الخزعه. وكنجمعوا هادوك كنديروا واحد الباريم ديال هاد لي زيكزامان ولا هاد التحاليل، الاشعه المقطعيه والى اخره. وهذا وكنقلبوا كنديروا واحد لونتيتي نوزولوجيك بريسيز، يعني واحد المرض محدد. شنو وقع لهم هما؟ لا توجد لا اعراض سريريه خاصه بما يسمى بالكوفيد 19، لا توجد يعني اشعه مقطعيه خاصه، يعني دي زيكزامان سبيسيفيك. وغادي نرجع نتكلم على السكانير. كيقول لك السكانير كنلقاو، هما كيقولوا بانه كنلقاو فيه ما يسمى لاسبي اونفير دي بولي، يعني لا ديستركسيون ديال تيل اون سيرفاس ولا ان تيريتوار من لو بومون. هاد لا ديستركسيون تيريتوار دو بومون اولا ما يسمى لي فير دي بولي اني سبيسيفيك دوك اون مالادي. نقدر نجيب عشرات الامراض نقدر نلقاو فيها هاد المساله ما يسمى ب لو فير دي بولي. نقدر نجيب لك مئات الامراض اللي نلقاو فيها لا ديستركسيون ديال اولا لا نيكروز ديال لو بارونشيم بولمونير ديال النسيج الرئوي. ولهذا ما كاينش شي حاجه كتقول لنا كتثبت بانه كاين مرض محدد اللي نقدروا نعرفوه ابارتيغ الاشعه المقطعيه. نقدر نرجع هذه المساله، بغيت نفصل فيها اكثر، انا غير كنحاول نختصر. نرجعوا ليزولمون لو جولد ستوندار، يعني سيد التحاليل والسيد الادله هو نقلب على ما يسمى بالفيروس، ما يسمى بالفيروس الذين يقولون انه فيروس يسبب المرض. اولا لم يعزل اي فيروس لحد الان. on n'a jamais isolé aucun virus depuis 1933، ماشي غير في الكورونا ولا في الكوفيد، مي لي فيروس اون جينيرال. اشنو كنديروا الا ما كناش كنعزلوا الفيروس؟ كيعتمدوا على دي سيكونساج دو ماتيريال جينيتيك دو سيكونس نوكليوتيديك او نيفو دي زومور ديال لو كور ولا لي ليكيد بيولوجيك، منهم لو سون ومنهم اوتر شوز. وكيقارنوا هذيك العينه داكشي اللي لقاوه باش يقلبوا عليه بواحد التيست ما يسمى بالبي سي ار. شنو هذا البي سي ار؟ حنا دابا الا بغينا نفهموا ما يسمى بهذه الجائحه التي اسميها انا جائحه اعلاميه، وانا ساقول لماذا الان. غادي نشرح بالادله والبراهين العلميه والمراجع بانه لا يوجد مرض محدد حتى نعطيه اسما. دونك حنايا غنهضروا على لا بي سي ار. البي سي ار شنو هي؟ ما هو البي سي ار؟ هو تفاعل ما يسمى تفاعل البرمره المتسلسله، لا بوليميراز تشين رياكشن، بوليميراز تشين رياكشن، رياكسيون دو بوليميريزاسيون اون شين. شنو هي هاد لا بوليميريزاسيون اون شين؟ بوليميريزاسيون هو كنجيب كندخل واحد لونزيم، كناخذوا داك لي ليكيد دو بريليفمون عند ما يسمى بين قوسين المريض، وكنديروا ليه تفاعل بالمره، كنديروا ليه اون بوليميريزاسيون بواحد لونزيم لا بوليميراز. شنو هي لا بوليميريزاسيون؟ هو سي اون سورت دومبليفيكاسيون. وكي دي امبليفيكاسيون سا فو دير كوا؟ سا فو دير ما كنلقاوش شي حاجه كثيره، دونك كنلقاو شي حاجه تري مينيم. اولا كنلقاو داكشي علاش اون بوزوان دو لامبليفيي دو لو بوليميريزي بور افوار ان اشانتيون que l'on peut exploiter, c'est-à-dire un échantillon exploitable، يعني عينه نستغلها من اجل التشخيص. اذا حنا عمدا نبحث لا نبحث عن فيروس كما يصورون لنا في تلك الصور بطريقه مخيفه مرعبه بالسبايك الى اخره، بل نجد متسلسلات نوكليوتيدات، دي سيكونس نوكليوتيدك، يعني دي سورت دايرين، حمض نووي. هذا الحمض النووي يعني ما كيعطيكش شنو هو، راه ما جيش من منبع واحد. اوكي، الحمض النووي عنده بزاف ديال المنابع وديال الاصول، منها كيقدر يجي من نواه الخليه،
لانه الخليه العاديه اللي ديالنا حنا فيها احماض نوويه وفيها ما يسمى بين قوسين دي زوندو فيروس. الانسان يقلب على هاد لي مو ويقلب عليهم وغادي يلقاهم. يعني متسلسلات جينيه تشبه فيروسات كان الانسان يعني قديما في تماس معها، وانه كما يقال وخدا منها واحد الجزء، في حين هي اصلا هي لا توجد فيروسات بالمعنى الذي يشرحونه، بل ما يسمى بالاكزوزومات. ولهذا حنا خداو هاد لي زيكزوزوم اللي هما متسلسلات جينيه تصنع الخليه نفسها. الخليه تصنع تلك الاكزوزومات، ليس فيروس يدخل من الخارج ويستوطن الخليه كما يعني يقنعنا الناس ويبرمجونه. اوكي، هذاك الاكزوزوم اللي كيخرج من الخليه عنده واحد الدور نافع. اكزوزومات دور نافع. ما هو الدور؟ من الادوار التي وجدها العلماء هي انه يلعب دوران في التواصل ما بين الخلايا، لا كومونيكاسيون انترسيلولير. وكاينين دراسات اخرى تثبت بانه هو يلعب دورا في مساعده الخلايا على التسمم، على التخلص بلوتو من التسممات. وهذا بالضبط لذلك نجدها اكثر، يعني يكون متوفر هذه الزوزومات التي يؤخذ على انها فيروسات او اجزاء من الفيروسات، تكون لدى يعني الناس اللي مرض، اما تسمم كهرومغناطيسي، اما تسمم كيماوي، اما تسمم نفسي او ما يسمى بلو ستريس. فوالا، اذا كنلقاو هاد اجزاء من الزوزومات، نجد اجزاء من بكتيريات اخرى في الجسم. ونحن نعلم ان جسم الانسان يحتوي على كيلوغرام ونصف الى كيلوغرامين فقط في الامعاء. يعني كيلوغرامين من ما يسمى بالميكروبات هو ما يسمى بالميكروبيوت. الميكروبيوت او لا كانوا كيسميوه لا فلور انتستينال، دابا الميكروبيوت. الميكروبيوت هو مجموعه من البكتيريات وما يسمى الاكزوزومات الذي يسمونه الفيروسات والبارازيت والبريون وجميع الانواع من الاحياء المجهريه التي دور كبير في مناعه الانسان. وبالتالي والدليل انه حين ناخذ مثلا فأر التجارب ونعقمه من الداخل، اي نقضي على ميكروبيوت، فانه يموت بعد اسابيع، وقبل ان يموت يصاب بمرض السكري وبمرض ارتفاع الضغط وبالسمنه وبجميع الامراض. Le microbiote intestinal est l'ensemble des micro-organismes hébergés dans le tube digestif. Notre microbiote comprend près de 100 000 milliards de bactéries, 10 fois plus que le nombre de cellules du corps, et pèse plus lourd que le cerveau, jusqu'à 2 kilos. La composition du microbiote se complexifie avec le temps. Elle comprend de très nombreuses espèces de bactéries, mais aussi par exemple des champignons microscopiques et des virus non pathogènes. Cette composition, à peu près stable dès l'âge de 3 ans, s'appauvrit légèrement chez les personnes âgées. Chaque individu possède un microbiote qui lui est propre en termes de combinaison d'espèces. À l'instar de nos empreintes digitales, nous portons donc chacun notre signature bactérienne personnelle. Le microbiote intestinal peut être considéré comme un organe fonctionnel du corps humain, rendant chaque jour d'inestimables services à son hôte. Le système immunitaire influence donc la composition et la diversité du microbiote, et il s'avère qu'en retour, le microbiote active et influence le système immunitaire. Le stress, la fatigue, une alimentation déséquilibrée ou la prise d'antibiotiques réduisent la variété des micro-organismes présents. Or, leur diversité est fondamentale. Une chute de 30 à 40% de cette diversité peut provoquer l'apparition de certaines maladies chroniques, diabète de type 2, problèmes hépatiques ou cardiovasculaires. Inversement, en modifiant la composition du microbiote, on pourrait prévenir certaines pathologies. ولهذا الميكروبيوت مهم جدا، وبالتالي نجد يعني متسلسلات جينيه تنتمي الى الميكروبيوت ديال جسم الانسان. حتى حين نعمل تحليله مثلا في الرئتين، راه هناك ميكروبيوت كذلك في الرئتين. لا يوجد عضو في جسم الانسان ليس فيه ميكروبيوت او ميكروبات نافعه تسدي خدمات للانسان من ناحيه المناعه ومن ناحيه اي شيء. الجلد فيه ميكروبيوت، العين فيها ميكروبيوت، المثانه لا فيسي فيها ميكروبيوت،
الاذن لو كوندويتي فيه ميكروبيوت، جميع الاعضاء جسم الانسان فيها ميكروبيوت، وبالتالي مساله التعقيم فهي مساله غبيه بالنسبه لي وتنم عن جهل هذاك الانسان الذي يعقم. لا يوجد في جسم الانسان ولو سنتيمتر مكعب معقم اي خالي من الحياه. وحتى كلمه ميكروبيوت تعني ميكرو تعني مجهري، وبيوت تعني حياه، يعني الحياه المجهريه. نحن لدينا حياه مجهريه في جسم الانسان بدرجه من التعقيد لا يمكن ان يضاهيها اي جهاز، ولا يمكن ان نقلدها. يعني باختصار ما نجده، اعود الى تحليلات البي سي ار، ما نجد في البي سي ار هو اجزاء من ميكروبيوت الجسم، من بكتيريا، من اجزاء من بناء الخليه، من نواه الخليه. وبالتالي حين نجدها مع ماذا نقارنها؟ نقارنها مع عينه مرجعيه، ان اشونتيون دو ريفيرونس. هذه العينه المرجعيه من اين حصلنا عليها؟ من كذلك من بريليفون، من تحاليل اخرى لما يسمى فيروسات اخرى يحتفظ بها في المختبر، ويصنعون منها ما يسمى باللارب فيلوجينيتيك، بحال كنقولوا شجره العائله لما يسمى بالفيروسات. وبالتالي فين حنا ناخذوا البي سي ار وكنلقاو شي مثلا تحليل ما يسمى بايجابي، نقارنها مع تلك الشجره ما يسمى لارب فيلوجينيتيك، ونجد تطابقا حسب واحد النسبه معينه، مثلا 90% 95%، وبالتالي ديك النسبه نقول انها ايجابيه. هذا هو ما يسمى البي سي ار. غادي نزيد واحد مساله مهمه جدا. ما فائده واحد التحليله اذا كانت هذيك التحليله نتحكم فيها نحن؟ يعني لوبيراتور، الانسان الذي يقوم بالتحليله يمكن ان يتحكم فيها، ويمكن ان يحصل على نتيجه ايجابيه اذا اراد، وعلى نتيجه سلبيه اذا اراد، ولا علاقه لها بالمرض او لا غير المرض. جو ميكسبليك، ساشرح. هذيك البي سي ار تخضع لدورات، يعني ما يسمى دي سيكل دو بوليميريزاسيون. راه الناس كلهم كيعرفوا، الناس علماء البيولوجيا ولا الاطباء كيعرفوا بان هذه المساله، انه عدد الدورات تحدد لك النتيجه هل هي ايجابيه ولا سلبيه. وبالتالي كلما كان عدد الدورات اقل من 36 ستحصل يعني بحظ كبير انك تاخذ نتيجه سلبيه، وكلما تجاوزت 36 ووصلت ل 60 حظ اكبر انك تحصل على نتيجه ايجابيه. انا نعطيك هنا واحد الاشاره بعد واحد المعلومه، الناس راه كاين اللي يعرفها كاين اللي ما عرفهاش. هل تعلم ان تحليله ما يسمى بالبي سي ار شكون اللي اخترعها؟ اخترعها الدكتور كاري ميليس، وخدا جائزه نوبل. دكتور كاري ميليس صرح بالفم ديالو قبل موته باشهر، قال البي سي ار لا تصلح للتشخيص. لا بي سي ار ني با فيت بور ان دياغنوستيك كيلكونك، وقالها باللغه الانجليزيه وقال بفمه، قال it doesn't tell you if you are sick or not. It doesn't tell you if you are sick or not. لا تقول لك هذه التحليلات وهل أنت مريض أم لست مريضا. PCR is separate from that. It's just a process that's used to make a whole lot of something out of something. That's what also, it is. But it's not. It doesn't tell you that you're sick, and it doesn't tell you that the thing you ended up with really was going to hurt you or anything like that. That's what it's not. معايا يا أصدقائي، تأملوا معايا. واحد الإنسان اخترع تحليلة وقال لا تصلح للتشخيص، حنا جينا ضربنا هضرته هو عرض الحائط وخديناها وكنديروا بها التشخيص. واش كاين شي تضليل اكثر من هذا؟ امتى غادي نفيقوا؟ امتى غادي نفيقوا؟ راه واضحه عباد الله، راه واضحه. يا با بيغ افوغل كو سولوي كي نو فو با فوار. راه لا يوجد اعمى من هذاك الانسان اللي ما باغيش هو يشوف، عينيه كاين اللي ما بغاش يشوف. شنو هي ديجا خوف؟ انا كنعرف ناس، شوف دابا جوج الناس في نفس الدار، بجوج جاهم زكام، واحد جا زكام حاد وخايب، وواحد جا خفيف وبرا منه دغيا. شنو وقع؟ هذوك الناس ملي سولتهم واش لقيت؟ واحد مآمن بانه كاين شي حاجه سميتها كوفيد، وواحد ما مآمنش بها. داك اللي امن بها راه جا اعراض كثيره، لانه تزاد ليه الخوف، تزاد ليه ما يسمى في الطب النفسي بلا سوجيستيبيليتي، تيكون سوجيستيبل، تيكون يعني التاثير عليه تيكون بسيط، دغيا تاثر عليه، كيتخلع بسرعه، عنده واحد التيغان بسيكولوجيك بارتيكوليير. اما الانسان اللي عنده واحد الاطمئنان وعارف بان راه المناعه جسم الانسان راه هي اللي كتخلق المرض ولا كتخلق الصحه، وبالتالي هو كيطلع المناعه ديالو. دايور هذا الشيء اللي مبني دابا ملي كنقولوا راه مرض
راه الميكروب كيجي مرض والفيروس راه مبني على نظريه خاطئه تسمى لو باستوريزم ميكروبيان. هنايا راه ما كاين لا اجون، ما كاين لا اشعه، ما كاين لا ايزولمون ديال الفيروس، ما كاين حتى شي حاجه. اشنو اللي كاين جائحه اعلاميه، عرضوا الناس واحد الموجه ديال الخوف وديال الاخبار السلبيه على مر الناس، وهل الرصد الصحي وهل المطور وهل الاصابات، هل توجد اصابه تحليل فيها اصابه. الانسان لاعب كره مثلا، لاعب كره قدم كيلعب كيفوز واحد البطوله افريقيه ولا شي حاجه وكيكون في قمه العطاء ديالو هو، وكيجي كيقول لك درنا له التحليل لقيناه مصاب بالكوفيد. كيف يعقل عباد الله؟ كيف يعقل؟ الا كان هذا الانسان مريض ومصاب بالكوفيد كيفاش تعطى هذاك؟ كيفاش ما سخفش في وسط الماتش ولا ما لعبوش؟ ما فهمتش انا القضيه. راه اشياء لا منطقيه عباد الله، لا منطقيه. يجب ان لا نقع في هذا الفخ، فخ البرمجه وفخ الاكاذيب والتضليلات. وبالتالي مما سبق، فهل في نظركم هذه التحليل التي تعتمد على عدد الدورات انها لا تبين اي فيروس بل تبين احماض نوويه، انها عدد الاحماض النوويه التي نحصل عليها يجب ان نضخمها بواحد التفاعل، لانه لو كانت هناك فيروس لا نحتاج الى تضخيم ولا الى بوليميريزاسيون. زياده على انه تلك الاحماض النوويه لا نعرف مصدرها، لسنا متاكدين انه الفيروس هو المصدر، بل هناك مصادر تكلمنا عنها هم يسمى بالميكروبيوت وباجزاء من النواه وبي. اتمنى ان اكون لخصت الاشياء، هناك كثير ما يقال، وبالتالي نعطي غير واحد الخلاصه بسيطه بالنسبه للبي سي ار. لا يوجد بالنسبه لما يسمى بالكوفيد 19 ما يسمى بالمعيار الذهبي او لو جولد ستاندار او لي طالون اور. هذا لي طالون اور يسمى يعني في علم الاحياء ولا في علم البيولوجيا يعني واحد التحليله التي تعطينا التاكيد 100%. وما يسمى لي طالون اور ولا المعيار الذهبي في علم البيولوجيا هو عزل ما يسمى بالميكروب المسؤول عن المرض، او عازل ما يسمى الفيروس او اي عضويه كان. وفي حالتنا هنايا ما يسمى بالكوفيد 19 انما لم يعزلوا يعني ميكروبا او فيروسا مسؤولا عن المرض، وبالتالي من اين ليست لديهم يعني الحق بانه يقولوا ان الفيروس هو سبب المرض. وهناك اشياء كثيره سافصلها لو كانت هناك اسئله اخرى. الكلمه لك. بارك الله فيك دكتور بوحديش. كما قلتي واقيلا حنا دابا كان خصنا ندافعوا نفسنا على واحد الجائحه الاعلاميه كما قلتي، واقيلا هذا هو السبب اكبر اللي خصنا نردوا ليه البال. أين هي 650,000 وفيات ما يسمى بالسكر؟ أين هي 3 ملايين وفيات بسبب القصور التنفسي حاد؟ يعني مسألة ديال برمجة عقلية ما يسمى بالتور دو باس. هذه الطريقة كيف برمجوا العالم، وغادي تستنتج من خلال نسبة الاحتراق ديال الأرض شكون هو الفاعل لحرق الأرض.